حتى لو لقيتونا الطير بيتخطفنا، حتى لو متنا كلنا، حتى لو حصل هزيمه، حتى لو حصل نصر، ما تسيبش مكانك، خليك واقف على جبل الرماة تحمي ظهر المسلمين. فلما الصحابه لقوا الجيش انتصر ظنا منهم ان الحرب خلصت والموضوع انتهى والمسلمين هم اللي انتصروا، نزلوا يجمعوا الغنائم مع الصحابه، وكانت المساله اتعكست واصبح الجيش المسلم فوق. ده اسمه جبل الرماة، والجبل الكبير ده اسمه جبل ايه؟ جبل احد. كان الصحابه عارفين حد يجيله هناك، ولذلك كانوا حمايه. ده اسمه جبل الرماة، والكبير ده اسمه جبل احد، وكانت الغزوه وكانت الحرب في المكان اللي تحت ده. وضحت المسألة يطلع يختي فوق الجبل. انت انا مش طالع فوق الجبل، انا كفايه الجبل اللي انا طالع فوقه بالعافيه، ركبي خبطت وانا طالع. يا جماعه الخير، واحنا على جبل الرماة معزومين على الكبسه بعد صلاه المغرب. مصري أيام باكستاني. مصر وحش؟ مصر لا مصر. هذا عربي يحدث السنة